بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. Please Usman, read. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو Sajid, يذكر listen. فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة. And please, your voice little bit down. مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل Okay? Understand? قتل الإنسان ما أكفره نعم, very nice. Okay. من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره شاباش. ثم السبيل يسره ثم ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا. Read with Usman. आगे कौन सी आयत है? नेक्स्ट आया. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وفاكهة وأبا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. We are reading in Sabqi, we are reading Manzal, we are reading Sabaq. Okay? فأنبتنا فيها حبا. Okay, read please with Usman. فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وأخيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة. Very nice boys, MashaAllah.